السلام عليكم ورحمة الله. الله يعطيكم العافية جميعا. اليوم الخميس في ليلة الجمعة، حاب اخذ حسنات انا وياكم مع بعض. حاب اذكركم واحكي لكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اللهم صل على سيدنا محمد ولا إله إلا الله.